السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مروة سليمان من قناة تكنولوجيا المعلومات. الكتير منا بيدور عن مواقع للترجمة تساعده ان هو يترجم الكلمات والجمل بشكل صحيح وبتدينه المعنى الصحيح للكلمة أو الجملة، خصوصا النصوص الكاملة اللي بتحتاج لترجمة صحيحة ودقيقة. للأسف الشديد خدمة جوجل ترانسليت ما بتقدمليش الترجمة الصحيحة أو المعنى الحرفي للكلمة. انتشار الاي كوميرس وشغل الفريلانسنج كل ده ساعد على ان الاشخاص يتجهوا الى بعض المواقع اللي تساعدهم على الترجمة، لان بطبيعة الحال انت بتتعامل مع اشخاص من جميع دول العالم، واللغة الإنجليزية في الغالب هي اللغة السائدة والرئيسية لكل دول العالم. يعني ممكن تلاقي نفسك بتتكلم مع شخص موجود فأنت بتحتاج موقع بيترجم لك للغة الإنجليزية أو العكس، أو حتى ممكن يساعدك في الترجمة لأي لغة مش شرط برضو اللغة الإنجليزية. الموقع اللي هنتكلم عليه النهاردة، الموقع اللي بيديك ترجمة دقيقة للنصوص والجمل، هو موقع freetranslation.com. موقع freetranslation.com هو موقع بيقوم بترجمة النصوص والجمل بعدة لغات، وبيقدم لك أداء أفضل بكتير جدا من جوجل ترانسليت، وأيضا دقة عالية جدا. كمان ممكن ترفع الملفات بصيغة DOC أو PDF أو ODT وغيرها عشان تقدر ان انت تترجمها عبر الموقع، بشرط ان مساحة الملف لا تتجاوز 5 ميجا بايت الملف. الموقع بيوفر لك خاصية ان انت ممكن تستمع للكلمات والنصوص اللي انت قمت بترجمتها، وكمان في امكانية لطباعة هذه النصوص ومشاركتها عبر الانترنت. تعالوا مع بعض نشوف ازاي نقدر نتعامل مع موقع freetranslation.com. كونوا معانا. ورجعنا لكم علشان نشوف موقع freetranslation.com. الموقع ده مقدم من شركة SDL. زي ما احنا شايفين هنا الترجمة احنا حددناها من اللغة الإنجليزية للغة العربية، فأنا هروح أجيب مقطع باللغة الإنجليزية، مش هجيب كلمة أو هجيب جملة، أنا هجيب نص كامل عشان أشوف ازاي هيترجم للغة العربية ترجمة دقيقة. هبتدي ان انا اعمل بيست للنص اللي انا عايزة اترجمه بالمنظر ده كده، مش عايزة الجزء اللي فوق ده. هروح هنا اهو اقول له translate into Arabic. زي ما احنا شايفين هو عطيني الترجمة باللغة العربية. وهدية المجوس قصة قصيرة بقلم هنري اسمه المستعار ويليام سيدني عن الزوج والزوجة وكيفية التعامل مع التحديات المتمثلة في شراء هدايا عيد الميلاد. زي ما احنا شايفين الترجمة ترجمة دقيقة، يعني ترجمة مش ترجمة حرفية زي ما بتروح تترجم على جوجل ترانسليت، يعني في هنا دقة اكتر في عملية الترجمة. في امكانية كمان ان انت تقوم ترفع الملف، يعني لو دوست هنا على ترانسليت افايل تقدر ترفع اي ملف باللغة الانجليزية انت عايز تترجمه لاي لغة تانية مش شرط اللغة العربية، بشرط ان يكون المساحة لا تتجاوز 5 ميجا بايت. زي ما احنا شايفين هنا هو ترجم لي بالعربي النص بتاعي. في امكانيه ان انا اخد النص ده ان انا اشيره، ممكن اشيره على السوشيال ميديا تشانلز سواء كانت فيسبوك سواء كانت جوجل بلس سواء كانت تويتر، وكمان ممكن ان انا ابعت ايميل بالترجمه على طول فورا على الايميل اللي انا عايزه ابعت عليه الترجمه. ممكن كمان اقوم بطباعه الترجمه، ممكن كمان استمع الى الترجمه. يعني في كذا امكانيه، واعتقد ان هذه الامكانيات تعتبر امكانيات كويسه جدا لشخص بيترجم نصوص. طبعا الموقع متوفر بيدعم اللغه الانجليزيه واللغه الفرنسيه والاسبانيه والالمانيه والايطاليه والصينيه واليابانيه، يعني بيدعم كذا لغه. اتمنى ان انتم تكونوا استفدتوا من فيديو النهارده. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه وشير ولايك للفيديو لو عجبكم. بشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.